والسلام عليكم. vlog جديد وفيديو جديد، وهذا الفيديو ديال عرس مغربي شعبي بامتياز. تبعوا معايا الفيديو كامل وبقاو مع التفاصيل. هاد التفاصيل غندخلوا عند الطيابه، غادي نحضروا على الاجواء كاملين كيفاش تيدوزوا، وغنشوفوا الطبيعة والخضوره ديال البلاصة. بحال دابا هذا هنايا، هذا guys هو زنجلان اللي معمرو شيفو زعما نايض. هذا هو الزنجلان. هاد البلاصة كاملة تبارك الله عامرة بزنجلان. المهم هنا هاد البلاصة كاين الموتور ديال المغزال، حتى هو غادي نشوفوه. داكشي علاش تشوفوا هاد ومن بين هاد الشجر وفي هاد الطريق غنمشيو للبلاصه اللي فيها الموتور ديال الماء اللي قلت لكم. ولو وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش ديروا abonner و like الفيديو وبارطاجيو ال maximum، وشاركوني ارائكم واش نتوما تعجبكم الاعراس الشعبية بحالي ولا تعجبكم شكل اخر. واحنا وصلنا للموتور ديال الماء، هما تشوفوا الماء، هاد الماء نازل بارد غادي في هاد الساكيه ومخلي الدنيا كاملة خضرة اللي بجنابو. المهم تبارك الله هاد الموتور هو اللي تيتنفعوا به الساكنة ديال هاد البلاصة، تيسقيو منه تيشربوا منه حيت هو طبعا ماء صالح للشرب، تيدوشوا منه تيصبروا منه. المهم كان الاحتياجات ديالو من هاد الماء هذا. وشوفوا البلاصة كيفاش كتبان والساكيه داك الحجر صراحة واعر. نخلي لكم الصوت ديالو الاصلي، هو الصوت ديالو الصراحة مزعج، نخلي لكم الصوت الاصلي ديالو باش تسمعوه. ودابا رجعنا لدار العرس ونمشيو نكتشفوا الطيابات اشنو تيديروا واشنو تيوجدوا. كيف كتشوفوا هنا كاينين طناجر بزاف تبارك الله، حيت غيديروا الدجاج واللحم. وهنا كيقطعوا في الكبده والبصله وداكشي باش يديروا التقليه من الدواره ديال العجلة. المهم كاين اللي تيقاد قدامه الصفة، كاينين بزاف ديال الطناجر فين غيطيب هداكشي، هادوك الطناجر كاملين ديال اللحم، وكاينين في الجهة الاخرى ديال الدجاج ها هما. المهم هاد التقليه جات بنينه الله يعطيهم الصحة. وهنا غنغسلوا البرقوق اللي غادي يعسلوه ويديروه مع اللحم. المهم نخليهم يغسلوا البرقوق، يلا نمشيو نشوفوا الدجاج. وهاي الاكلة المفضلة ديالي. نتوما اشنو الاكلة المفضلة، واش الدجاج ولا اللحم بالبرقوق ولا الدجاج محمر؟ انا بعدا الدجاج محمر هي الاكلة المفضلة ديالي. Oh my God! Wow! يا جماعة مرحبا بكم، واللي في داري كله ديالكم يا جماعة. مرحبا بكم يا جماعة، مرحبا بكم يا جماعة، مرحبا بكم، واللي في داري كله ديالكم يا جماعة. مرحبا بكم يا جماعة، مرحبا بكم اللي ديالي كله. وهنا هادو هما الجناوح ديالنا من بعد ما تحمروا، وكاين هذاك اللوز تا هو محمر تما. صافي حتى لهنا تقريبا كاع التجهيزات قريبه تسالي، الدجاج حتى هو ما بقاش بزاف قريب يسالي ولا يتحمر. المهم كلشي في اللحظات الاخيرة ديالو. كاينه حتى السفه هنا. صافي واجدة، خصها غير تحط، مغطيناها غير بالبلاستيكات باش تبقى سخونة. مهم جميع اي حاجة تقريبا موجودة. وهاد اللعيبات هما اللي تيزوقوا بهم الطبسيل من الفوق، فيهم الحامض الهريسه والمايونيز وزويتينه. وصافي هنا مشينا تنتعاونوا على الدلاع تنقردوا فيه. المهم غسلنا الدلاع هنا وقردناه، كلشي معاون، كلشي فرحان، كلشي ناشط. وهذا هو الاهم في التجمعات ديال العائلة المغربية الصراحة. والخبز حتى هو كاين تما مستوكينو، تيجيبوه ويحطوه تما مفرشين ليه ومغطينو باقي سخون. وهذا ما كان. المهم نخليوهم هما هنا يكملوا الطياب ونمشيو حنا نتفرجوا شوية في النشاط. شوفوا هنا تبارك الله اتساع فين داروا هنا هاد القاعة اللي غيجلس فيها الناس. المهم الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش تخليو لي مشاركة للقناة واشتراك و j'aime وشي commentaire زوين بحالكم، والى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله.